المحيطات الاستكشاف ديالها صعيب بزاف، ومع الفيديو غتفهموا علاش لحد الساعة باقي ما كنعرفوش عليها بزاف. وسط غابات الامازون كنلقاو الملايين ديال الاشجار. تخيلوا معايا، الامازون بوحدها فيها اكثر من 20% من الاشجار اللي كاينه في العالم كامل. ووسط هاد الاشجار كاملة وهاد الامازون كاملة كنلقاو ناس عايشين لداخل، قبائل محليه. ولحد الساعة قدينا نعرفوا اكثر من 400 قبيلة محليه عايشين في قلب الامازون. وفي هاد 400 قبيلة محليه فيهم العشرات ديال القبائل اللي منعزلين عن العالم ثقافيا وحضاريا، حرفيا كيشعلوا العافية بحجره مع حجره. هادشي كامل غيبان لكم كذوب وهضره خاوية، ولكن مع الفيديو غنبين لكم هادشي كامل، ومن الفوق فيديوهات وصور حصريه. اوف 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 اوف، أوف. خطير خطير. في غابات الامازون المستكشفين لحد الساعة قدوا يلقاو فيها اكثر من 3000 فاكهة صالحه للاكل. واش عارفين شنو 3000 فاكهة؟ تخيلوا معايا الفواكه كاملة اللي كنعرفوا حاليا: تفاحه، دلاحه، جوز الهند، هادشي كامل يلاه 200 فاكهة اللي كنعرفوها في العالم كامل. غابات الامازون بوحدها فيها 3000 فاكهه، يعني منجم ديال الفواكه. في غابات الامازون فيها اكثر من 20% ديال الماء العذب اللي كاين في العالم كامل. وهذا الماء منين جاي؟ جاي من نهر الامازون. وهذا النهر الاخوان مصيبة كحلة. نهر الامازون كتعتبر اكبر نهر في العالم، الطول ديالو اكثر من 7000 كيلومتر، يعني من نيويورك حتى لروما. هادشي كامل غير الطول ديال نهر الامازون. اما العرض ديالو 40 كيلومتر، يا لطيف، وممكن يفوت 40 كيلومتر في العرض في ايام الفيضانات فين كيتزاد الحجم ديالو.